علي الساحر قلنا. المهم. ليش عود؟ دا اقول لك خلا اجعل هذني واستشهد. استغفر الله يا ربي. تعال اقول لك، تعال عمي، انت شنو انت؟ تعطيتني 500 دينار ابتليت بيك؟ مو ابتليت بيك، يعني انا اريد ارجع هذني المطار، دا استشهد. ما ترجع، انا اقول لك ما ترجع. تضحك علي انت؟ لا ما تضحك. لا شنو تشتري وترجعها؟ تقول لك اريد ارجعها واشتري شربي. شلون دوخه ويا الجهال؟ انا اريد ارجعها، ابوي ما يخليني اشتري موطي. بعد ليش اشتريتها من البدايه؟ يعني هسه اذا اقضبك واقتلك احد يقول لي ليش؟ ايه احد يقول لي. من هو؟ ابوي. ابوك؟ ايه. هو ابوك قال لي من يسوي كاعه املصها لذانه. ليش؟ شنو هو؟ لعبة نفسي كلها من وراك. لعبة نفسك من ورايا؟ ايه. ها. ايه. هلا صباح.